الك. ما مشمول لا بعفو ولا بعطوه. الك. ولا بفرشه. الي يطلع من السجن اكتله. الك الك. بالقانون اكتله اليوم وباكر وعقب باكر والف سنه، وبشرط رئيس يكاتبني، رئيس قبيلته ورئيس عشيرته يكاتبني وتوقع عليه ناس هسه ما علي بالفصل. سمعتوا؟ الكل يسمع. ابو مصطفى. القاتل، خل احكي، القاتل. احكي ابو مصطفى. خل احكي، خل احكي. القاتل حسي رئيسه هسه يكاتبني، لو مو هسه شو بعد فلا يكاتبني هسه. القاتل الي ما مهدور دمه بقانون بعشاير ينهزم بعفو يطلع من السجن الي وبس. كملوا، بس بس لا اطلع من دين الله. شنو الجريمه؟ شنو سويتها؟ مصطفى كافي، مصطفى كافي، كافي بعد. فلوس؟ كافي. قد تريد اعطيكم فلوس فوقها؟ هاي القاعة فلوس يبطون شعره. خل واحد منكم يعطينا اصبع ابنه قصه.